الحياة. راني مريضة، تناخد دواء القلب، ما يمكنليش نهضر فترة طويلة. ودابا انا جعلت هاد السيدة هي اللي تهضر في بلاصتي. الله يحفظكم ويبعد عليكم شر البشر قد ما بعدت السماء على الارض. السلام عليكم خوتي المغاربه، خواتاتي المغربيات. السيدة فاتحة كلفتني باش نوصل لكم المعلومات اللي بغات على هادشي اللي قالت لي. Alors غادي نبداو. اولا وقبل كل شيء، ال dossier ديال l'affaire ديال لاله سلمى، غنقول لكم بالضبط اشنو وقع ما بين اسماء ولاله سلمى. لاله سلمى كانت تمشي عند جداتها دائما، كانت تزورها régulièrement، وكانت تطلع عند جدتها وهي كاع حتى كانت حبلة كرشها لفمها. كانت تمشي، كانت الشيفور تيجيبها ديال القصر، تيبقى هو في الطوموبيل، تتقول له جلس، وتطلع، تطلع وهي كرشها لفمها، تطلع تتجري في داك الدروج باش تطلع عند جداتها. كانت تجلس مع جداتها، تتزورها، صله الرحم. جداتها كانت تعطيها البراوات ديال الناس اللي تيجيبوا لها، اللي تيتشكاو، الناس اللي هما victimes ديال اسماء. كانت تتقراهم كل مرة فين ما تمشي، تتذاكر مع جداتها وتتقراهم وتتهبط. بغات اللي فرقتها مع الملك، اسماء هي اللي تفرقات لاله سلمى مع الملك. السحر والكذوب، السحر والكذوب، السحر والكذوب، ما بغاتش تحصر حتى فرقاتهم. السيدة فاتحه، هاد السيدة اللي قدامكم، خوها سميتو بوشتا بلوطي، ولدو سميتو عبد الاله بلوطي، كان خدام مع ال staff ديال اسماء. هاد اسماء هذه المجرمة اللي تتحكم في المغرب، كان خدام معاها. عبد الاله البلوطي الله يرحمه جا لعند عمته هاد الحاجة فاتحة اللي قدامكم، دق عليها، قالت له يا وليدي، وقالت له لا جاي، قالت له جاي، قالت له راك غادي راك متبوع يا وليدي، قالت له كيما حبابنا كلهم راه متبوعين، راك متبوع يا وليدي، راك غتجيب المشاكل لخديمتك. هي شنو قالت له حاجة فاتحه؟ هي خافت عليه اللي يمشيو يخرجوه من الخدمه. هي ما نواتش بان اسماء غادي توصل لدرجة انها تهضر. ملي هضرات مع حسنه، لان حسنه اختها هي اللي مكلفة بالاجرام والقتل وب la torture، جات حسنه قالت لهم هذا هنيونا منه. هذا عبد الاله بلوطي مازال صغير في عز شبابه، وكلوه السم، crise cardiaque. السيد صحيح، صح من ظالم، ما تيمرضش، حتى الروح ما تيجيش، crise cardiaque، الله يرحمه. يسير عند عمت. نهضروا على لاله خديجه. من مور ما اسماء تفكات من لاله سلمى، لاله خديجة هادي شي quelques années والو، ما بقيناش تنسمعوا عليها. نقول لكم الصراحه، حنايا ما عرفناش لاله خديجة شنو وقع بها. لاله سلمى حنا عرفنا لان on est bien informés، ولكن لاله خديجة راه حنا ما عرفناهاش اش وقع بها. هذاك علاش تنطلبوها تخرجها اسماء اللي هي تتحكم في القصر. اسماء، خرجي لاله خديجه، ما تتبعيش لاله خديجة بلاله سلمى، راه حرام عليك هادشي يا اسماء. راه لاله خديجة غير صبيه، راه ما دارت لك والو. دابا ماشي غير هادشي، مولاي الحسن، باش نقول لكم اخوتنا المغاربه، خواتاتنا المغربيات، بان مولاي الحسن راه اسماء راه ما بغاتوش يكون هو l'héritier du trône. راه اسماء راها دايرة في راسها واحد اخر، راه حنا عارفين شكون هو هذا اللي هي باغية دير. راه ماشي مولاي الحسن اللي بغات اسماء يكون، جات هي صيفطاتو لبن قرير. واش ولي العهد فعوض اللي يبقى مع الملك في الرباط وي لانه تي خاصو يمشي معاه ويكون معاه ويحضر معاه شحال من حاجه، لا سيري نوضي صيفطيه sous prétexte بان غادي يمشي يقرا في بن قرير. اسمع، غادي نقولوا دابا، غنقولوا لخوتنا المغاربه، وماشي غير خوتنا المغاربه، حتى البراني اللي تيدخل معنا مرحبا به في هاد la vidéo. تيدخلوا الناس من دول اخرين ماشي غير من المغرب، مرحبا بكم كلكم. غنقول لكم واحد القضية اللي بغينا لكم تعرفوها. راه اسماء راها دايرة في ال plan باش دير accident de voiture لمولاي الحسن. راها مني صيفطاتو لبن قرير، راه هادشي اللي قالت لل staff ديالها، قالت لهم غادي نديروا ليه accident de voiture وغادي نتهناو منه. راه هادشي اللي دارت، راها شتتات العائلة الملكيه. راها اسماء شتتات العائلة الملكيه. الملك مخليها في قنت، بنته في قنت، ولده صيفطاتو القنت. اشنو هاد المصيبه؟ لاله سلمى صافي تفكات منها. وشنو هاد الشيء دابا؟ خوتنا المغاربه، حنا دابا تنشوفوا راسنا دابا الا كانت العائلة الملكية تتكرفص عليهم اسماء بهذا الشكل، اشنو غادي دير في الشعب؟ في نظركم اشنو غادي دير في الشعب الا كانت لاله خديجة ما كاينش اللي تيهضر عليها باش يقلبوا عليها، باش يخرجوها ويشوفوا يهضروا معاها ويقولوا لها شنو كاين؟ واش ضربك شي واحد؟ واش سبك شي واحد؟ واش تكرفص عليك شي واحد؟ واش راكي بخير؟ الا كان مولاي الحسن صيفطو لبن وحتى واحد ما يسولها، ما يقول لها علاش صيفطتيه لبن قرير، علاش صيفطتيه الخلا والقفار، حتى واحد ما يهضر، كيفاش غادي يهضروا على الشعب؟ واش تتفهمونا اخوتي هادشي اللي تنقول ولا ما تتفهمونيش؟ الله يرحم لكم الوالدين، راه الفاهم يفهم. دابا dernièrement راه قالت لك قبطات شي بوليس دي عندهم la drogue، الاطنان la drogue. اسماء، بركة من الكذوب، بركة ما تكذبي على البوليس. واش البوليس تيصور غير شوية ديال الفلوس في الشهر؟ واش هو عنده باش يشري مليار ديال la drogue ولا 2 المليار la drogue؟ والبوليس راه تيخافوا منك كلهم. ونزيدكم قضية خوتي، خصكم تعرفوا واحد الحاجه، راه ماشي البوليس ما تيديروش خدمتهم، راه تيخافوا. راه شنو وقع؟ البوليس تيعرفوا ال staff ديالها civil. ملي تيمشيو تشوفوا شي واحد تيهلك شي مرا في الزنقه، تيعطيها العصا وال coup de pied ولا تيهز شي موس وتيخشيه فيها، راه هادوك staff ديال اسماء. وعلاش البوليس ما تيدخلوش؟ لان عارفين هادوك، عارفين. عرفتي واش لقاو في البيت ديال الملك؟ كانت اسماء تدير لهم، دايرة لهم les micros باش تتصنت على الملك ولا سلمى. ولا سلمى كانت عارفه هاد الشيء، باغية تهضر تعاود للملك شحال من حاجة وما كانتش لاقيه كيفاش تهضر، لان اسماء كانت ضابطه لهم حتى الحياة ديالهم الشخصية تتجسس عليها. Pour que vous ne soyez pas étonnés، باش ما تكونوش مستغربين الى شفتوا اسماء تتجسس حتى على الحياة الشخصية ديال وحدين اخرين. راكم تتفهموني. اذا هادشي اللي وقع. حاجة اخرى، راه صحاب الملك وراه اللي تيبغيهم الملك، راه اسماء تتزطم عليهم كيف بغات وما كاينش اللي يهضر ولا يتكلم. وغنعطيكم الدليل. غادي تمشيو اخوتي للصحافة المكتوبة وغادي تقلبوا، غتلقاو على ان مسيو بن سودا، le trésorier ديال المملكه، مدير ديال الخزانة العامة للمملكه، trésorier général، راها صيفطات ليه استدعاء وهو بريء ما دار حتى حاجه. صيفطات ليه استدعاء la PJ، la police judiciaire، البوليس ديال التحقيق في الدار البيضاء. هو ساكن في الرباط وخدام في الرباط، وجراتو حتى للدار البيضاء بالاوامر ديال حسنه اختها باش يتكرفسوا عليه، باش تهمينو بالسرقه. ولا ماشي داكشي، ما هو ما سارقش. انا نقول لكم علاش دارت ليه داكشي. دارت لي داكشي لان داك الوقت كانت السيدة فتيحه، السيدة اللي قدامكم، الحاجة فتيحه، كانت في فرنسا تداوى، كانت paralysée، كانت عندها الدم في الدماغ ديالها وكانت مسكينه ما تتقدرش تتحرك، كانت كلها مشلله، النص ديالها، سمحوا لي، النص ديالها اللي كان مشلل، ما كانش تقدر تجيب يدها لفمها او دير شي حاجه. هي هذيك. جا هاد السيد هذا بن سوده، جا هو خلى دار réunion مع ال staff ديالو وقرروا ان هاد السيده هادي يديروا ليها transfert باش تخلص l'hôpital اللي عيط، لان l'hôpital من فرنسا عيط وعطاتهم النمرة ديال الخزينة العامه، قالت لهم هنا عندي ال compte ديالي، عيطوا ليهم باش يصيفطوا، وصيفطوا لهم la facture وقالوا لهم صيفطوا الفلوس. وعلاش دارت؟ علاش وصلنا لهذا الشيء؟ جا السي بن سوده صيفط دار transfert. هذا علاش جرجرات واسماء في la police judiciaire ديال كازا. ولكن الحمد لله تجبر على ان اسماء كذابه وعلى ان هذا السيد ما سرق ما والو، وخلاه الملك في بلاصتو. وفهمتوا؟ وهذا الشيء كله علاش؟ لان هاد السيدة ملي تشلات، اسماء عيطات la mutuelle وقالت لهم ما ديرولهاش la prise en charge، واخا عندها الحق في la prise en charge. مني عيط السبيطار ديال فرنسا la mutuelle، قالوا لهم لا، حنا عندنا الاوامر ديال القصر، ما يمكنناش. قالت لهم la mutuelle ما قدرش دير لها la prise en charge. هاد السيدة دخلت la gendarmerie، انتم تتشوفوا سنانها طايحين، عرفتي واش وقع لها؟ دخلت la gendarmerie باش دير ال plombage لسنانها ودراسها، جاو حيدوهم ليها. مني فقط لقاتهم محيدين، مني قالت لها هذيك ال dentiste اللي هي جدارميه، قالت لها شنو درتي؟ قالت لها الاوامر ديال القصر. شتي واش تدير اسماء؟